بسم الله والابن والروح القدس الواحد امين. احبائي واعزائي من قناتكم قناه الملكه والامير، اشكركم على محبتكم الكثيره واهنئكم بمناسبه الكريسماس. النهارده عندنا اخبار كتيره جدا جدا جدا، وانا بشكركم على كل اللي اشتركوا بالقناه وكل اصدقائي وكل احبائي وكل اللي بيحاول انه يستفزني ويهني ويشتمني ان انا ما بعرفش اقرا وان انا مش عارف ايه. هي دي طريقتي ودي اسلوبي، وانا بحاول احسن بحيث ان انا اوصل لكم اخبار ومعلومات احسن. شاهد ما حدث للفنانة حنان ترك عقب اصابتها هي وزوجها وعائلتها بفيروس كورونا. وفاة حنان ترك. اعرف الحقيقة. حنان ترك اعلنت الفنانة حنان ترك تعافيها وهي وعائلتها من فيروس كورونا، وذلك عبر صفحتها الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي تويتر. طب انت كنت لسه قايلة من يومين تلاتة ان انت جالك فيروس كورونا، لحقتي خفتي؟ الحمد لله على السلامة. وقالت حنان ترك: الحمد لله وبفضله ثم دعواتكم انا واسرتي لتعافي من كورونا. اشكر كل من سأل عنا ودعا لنا، واسأل الله ان يمن علينا جميعا بالصحة والعافية، وكل عام والعالم كله بألف خير. ربنا يجعله عام كله سعادة وهنا ورضا من الرحمن، ويمتعكم جميعا بالصحة والسعادة والأمن والأمان. وكانت قد أعلنت الفنانة حنان ترك عبر صفحتها الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي تويتر إصابتها هي وزوجها وابنها بفيروس كورونا المستجد. وكتبت حنان ترك: الحمد لله على أقدار الله، أسألكم الدعاء أنا وجوزي وابني من الشفاء بكورونا. الحمد لله على سلامتك وربنا يشفيكي، ودايما ربنا مع كل أولاده، لأن الله يشرق شمسه على الأشرار والأبرار. تعليق ناري من محمد أبو حامد بخصوص تزيين محطات المترو بصور القديسين. تعرف هنا في مداخلة، تعليق ناري من محمد أبو حامد في مداخلة تليفونية مع الأستاذ محمد أبو حامد عضو مجلس النواب السابق، حيث يوضح أن وضع صور للقديسين في محطة مترو الأنفاق والقديسين من الكنيسة القبطية الأرثوذكسية للقديس ماري مرقس الرسولي كروز الديار المصرية، ونشر صورة للقديسة فيرنا. وتزينت محطات المترو بالصور ووجود عبارات باللغة القبطية ونبذ عن القدرائية المرقسية بالعباسية، حيث أكد أبو حامد أنه منذ أن تولى الرئيس عبد الفتاح السيسي المسؤولية في عام 2014 حيث هناك توجه استراتيجي في الدولة المصرية، وهي فكرة تدعيم المواطنة واحترام المقدسات الدينية للشعب المصري واحترام المكونات الهوية الوطنية المصرية التي بها تاريخ فرعوني وقبطي وإسلامي وتاريخ معاصر. فيؤكد أبو حامد أن الدولة تدعم كافة مكونات الهوية المصرية وتدعم المواطنة واحترام معتقدات المصريين. وأشار أبو حامد أن هذا وجدناه من السيد الرئيس الجمهورية وحضوره المستمر لقداس أعياد الميلاد في القدرية، وكذلك في افتتاح كل المدن الجديدة. يؤكد الرئيس على وجود كنيسة في هذا دعما للمكونات المصرية. وفي سياق متصل يؤكد أبو حامد أن الدولة المصرية تدعم كافة مكونات الهوية المصرية وتدعم المواطنة واحترام المقدسات الدينية للمواطنين المصريين بشكل عادل ومتساوي. ويرى أبو حامد أن هذا توجه إيجابي، واستمرار مثل هذا الخطوات تدعم فكرة المواطنة واحترام المقدسات الدينية للمواطنين المصريين، فهذا كله يزيد من تماسك الشعب المصري ووحدته وتواجه الأفكار المتشددة والمتطرفة التي تهدف لتفرقة الشعب المصري. فكل ما تفعله الدولة هو خير مواجها لمثل هذه الأفكار المتطرفة، واستمرار الدولة في هذا الاتجاه بالتأكيد له آثار إيجابية على المجتمع المصري بشكل عام. لمزيد من التفاصيل يمكنك الاستماع إلى المكالمة التليفونية. خبر جديد وهو خبر رائع أيضا: تفاصيل اختفاء الضحية الجديدة ميرا يوسف جوهر في ظروف غامضة. ماذا حدث للأخت؟ يوم بعد يوم تتغيب ضحية قبطية مسيحية جديدة، وتظهر بعد ذلك في فيديو لها وهي تعلن إشهار إسلامها، وتكون مفاجأة لأسرتها ويستغيثون ويناشدون المسؤولين. ورغم استغاثة
أسر كثيرة لم يعدون بناتهم، واليوم الضجة الضحية الجديدة التي تداول رواد موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورتها، وعلقوا عليها قائلين: اختفاء الفتاة القبطية المسيحية ميرا يوسف جوهر المقيمة بمركز الغنايم في أسيوط، وتم اختفاؤها عندما كانت في أسيوط المدينة، وبعد كده تليفونها اتقفل من يوم الحد يوم 26 ديسمبر، وهي تبلغ من العمر 23 سنة، وهي حاصلة على بكالوريوس تجارة، وأسرتها حالتها صعبة جدا من بعد تغيبها، وبرجاء من يعثر أو يجدها يتصل على الأرقام 012 037 00611 011 295 14101. أصبحت ظاهرة اختفاء الفتيات المسيحيات والشباب الأقباط كبيرة جدا، فلا يمر يومان دون الإبلاغ عن اختفاء فتاة أو سيدة مسيحية جديدة أو شاب مسيحي في ظروف غامضة. ورغم تحرير محاضر رسمية باختفائهم، إلا أن الأمر أصبح شيء روتيني، وهذا الأمر يحتاج إلى وقفة ودراسة لتحديد أسباب تزايد الاختفاء خلال الفترة الأخيرة، خصوصا أنه بيتم الوصول إلى بعضهن، والكثير منهم مازال مصيرهم مجهول رغم الاستغاثات، وهذا ما جعل أسرهم في مأساة. نحن لا نعلم ما يحدث كل يوم تلو الآخر. تختفي فتاة قبطية مسيحية، وتمر الأيام وتعود الفتاة بدون أي تفاصيل حتى نحمل الفتيات الأخرى، ولا يحدث مثل ما حدث معها. ومنهم فتيات لم تعود، فهناك فتيات مختفية بقالها شهور كتيرة وما رجعوش لحد دلوقتي، والمرة دي ليست فقط بل أسرة كاملة مختفية. الأمر أصبح عجيب يا جماعة، عشان كده بنطلب من الأهالي والأب والأم: احتضنوا أولادكم، احتضنوا بناتكم. خبر آخر: بعد إشهار إسلامها، أسرة سارة أيوب تستخرج لها شهادة ميلاد لتظهر المفاجأة. اتفرج على المفاجأة بقى، شوف. ظهرت سميحة شقيقة سارة أيوب توفيق التي أعلنت إشهار إسلامها خلال بث مباشر جديد لها على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وتقول إنهم قاموا باستخراج شهادة ميلاد جديدة منذ 3 أيام، والمفاجأة اكتشفوا إنها ما زالت مسيحية، وذلك يؤكد أن الفيديوهات التي أعلنت فيها إسلامها مفبركة. يذكر أن سميحة أيوب توفيق ظهرت من قبل في بث مباشر لها وهي تستغيث بالسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والنائب العام وقداسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية للمرة الثانية بالدموع والقهرة على شقيقتها سارة أيوب اللي بتبلغ من العمر 21 سنة، وقالت إن أختها اختفت من يوم الحد 12/12/2021 الساعة 7 الصبح وهي رايحة للكنيسة قبل حفل زفافها ب20 يوم على خطيبها اللي بتحبه كتير، وأشارت إنهم بيقيموا بمحافظة قنا مركز أبو تشت قرية أبو شوشة. وعند استغاثتها الأولى ونزلت الفيديو بدأت التهديدات، وكلموا والدتها عشان يشيلوا الفيديو. أكدت أختها إنهم بيهددوها، لذلك ظهرت بفيديو تحت التهديد لها وهي تعلن إشهار إسلامها، وتقول: أنا دخلت الإسلام وأصبح اسمي سارة محمد، ومفيش حد غصبني على دخول الإسلام، إن أنا دخلت بإرادتي، وأوجه رسالة لأسرتي وأقول لهم: كفاية ما تدوروش عليا عشان أنا مش هرجع تاني، وأصبحت ديانتي غير دينكم. وطلبت سميحة الجميع مشاهدة الفيديو بدقة حتى يتم التأكد من أنها تحت التهديد ويتم تملياتها بيملوها الكلام يعني. وكانت أختها استغاثت بالسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي في المرة الأولى، قالت له: يا ريس إحنا بنموت يا ريس، أختي سارة إكليلها فرحها بعد 20 يوم واتخطبت يوم الحد قبل ما وهي رايحة للكنيسة، ورحنا أمن الدولة بكل ده يعني، وصلنا قالوا لنا ما نعرفش عنها حاجة سارة، يعني أمانة في رقبتكم يا جماعة، انتوا اللي لازم ترجعوها، اعملوا هاشتاجات، شيروا الفيديو، اعملوا كل اللي ممكن تعملوه عشان سارة ترجع تاني. جاءنا خبر آخر، وهو بعد مرور ساعات من اختفاء ميرا الفتاة القبطية الجديدة مارينا أشرف. يا ترى ايه هو الخبر؟ بيقول ان يوم بعد يوم بتتغيب ضحية ايضا جديدة، وتظهر بعد ذلك في فيديو لها وهي تعلن ايضا اشهار اسلامها، وتكون مفاجأة لأسرتها ويستغيثون ويناشدون المسؤولين.
ورغم استغاثة أسر كتيرة مفيش حد من البنات دي بترجع تاني. واليوم تغيبت القبطية ميرا يوسف جوهر، قلنا المقيمة بمركز الغنايم، واحنا حطينا رقم التليفون. ومارينا أشرف دي تداولوا أقاربها صورتها من خلال صفحتهم وعلقوا عليها قائلين: رجاء محبة مارينا أشرف متغيبة من صباح أمس من يوم 29 ديسمبر، رجاء من يعثر عليها يتصل ب 012 70 44 66 58. أصبحت ظاهرة الاختفاء للمسيحيات والشباب كبيرة جدا جدا، ما بيمرش يومين إلا ما بنبلغ عن خبر. وقلنا الأمر ده بيحتاج إلى إيه؟ لازم دراسة ونشوف الدنيا فيها إيه. طيب، خبر آخر عقب ارتفاع سعر السكر، وزير التموين يعلن قائمة الأسعار بالمجمعات الاستهلاكية. عقب ارتفاع سعر السكر، أعلن وزير التموين الدكتور علي مصلحي إن كيلو السكر بعد زيادته على البطاقات بدءا من الغد، إن كيلو السكر في المجمعات لغير حاملي البطاقات يصل إلى 10 جنيهات ونصف بدلا من 8 جنيهات ونصف. تمام؟ وإن ذلك يأتي بسبب زيادة أسعار القصب والبنجر، وزيادة تكلفة إنتاج طن السكر 10400 جنيه. وأشار إلى أن التاجر سيحصل على ربح 25 قرشا، مؤكدا أن السكر خارج التموين يصل ل 11 جنيه و13 جنيه. بارك الله فيك يا شيخ. وأكد الدكتور عمر علي مصلحي وزير التموين والتجارة أنه بداية من منتصف يناير سيتم عقد اجتماعات الوزارة لاستعدادا لشهر رمضان، مؤكدا أن الوزارة جاهزة للشهر المفضل. وأوضح الوزير أن استهلاك المصريين في رمضان من السلع بيزيد 50%، وده بيتطلب استعدادا خاصا، لافتا إلى أننا نطمئن المصريين على تواجد السلع في رمضان. من ناحية أخرى، أكد الوزير أن تحريك سعر الزيت على بطاقات التموين كان في صالح المواطن بسبب ارتفاع الأسعار عالميا، وبالتالي زيادة سعر الزيت منعت السوق السوداء. يا سلام عليك وعلى حكمتك. وأوضح الوزير خلال المؤتمر أن الرقابة تأتي من إتاحة السلع، وكان تحدي أمامنا توفير الزيت رغم ارتفاع السعر. لو ما كناش غلينا سعر الزيت ما كناش هنلاقيه، الزيادة كانت في صالح المواطن. بارك الله فيك. وأشار إلى أنه دون وجود السلع في السوق لن يتم الرقابة عليها مثلما حدث بذلك في أزمة الرز والسكر. وقال كمان الوزير إنه تم تغيير سعر الأرزاق بالقمح ووصل إلى 820 جنيه للأرزاق، مؤكدا أنه يتم محاسبة المطاحن على السعر الجديد للقمح. إن هناك محاسبة ومراقبة على رغيف العيش بعد الانتهاء من ميكنة منظومة الخبز، قائلا: أما نقول دعم رغيف العيش 65 قرش إحنا مش بنبالغ. وأعلن الوزير وصول حجم توريدات القمح المستورد إلى 5 جنيه ونص، بينما وصل حجم توريدات القمح إلى 3.5 مليون، والاكتفاء الذاتي من الرز 100%. ووجه وزير التموين الدكتور علي مصلحي الشكر الرئيس عبد الفتاح السيسي على الإنجازات التنموية في الصعيد. وأوضح الوزير إن الإنجازات اللي بيعملها الرئيس في الدلتا والصعيد ده كله بيصب في صالح المواطن. وعقد وزير التموين والتجارة مؤتمر صحفي يعرض إنجازات وزارة التموين خلال 2021، الإنجازات اللي احنا مش شايفين لها أي حاجة في أي حاجة يعني. وهو مد كفاءة القمح إلى 5 شهور، والدواجن 3 شهور، والفول 3 شهور ونص، والزيت 5 شهور، والمكرونة 6 شهور، واللحمة 17 شهر. بارك الله فيك. خبر آخر وهو تفاصيل جديدة في قصة المصري والإيطاليا، حكاية حب وتهديد بين روما والفيوم. يا سلام، الفيوم وروما. تفاصيل جديدة في قصة المصري والإيطالية، حكاية حب وتهديد بين روما والفيوم. ما تزال أصداء طلاق محمد جمال ابن قرية ناطون ولا تاطون بالفيوم من زوجته الإيطالية، واللي عاشت معه قصة حب منذ 16 سنة، تلقي بظلالها السيئة على الزوج المصري وأبنائه الذين يعيشون في منزل جدتهم بمقاطعة اسمها تيفولي، اللي بتبعد عن العاصمة الإيطالية حوالي 30 كيلومتر. بيقول الزوج إنه كان بيعيش أصعب فترات حياته منذ زواجه 16 سنة، بعد ما حجزوا زوجته وأبنائه الثلاثة في منزل جدتهم، واللي بترفض عودة زوجته وأبنائه له بزعم قسوته عليهم وعدم عملتهم بإحسان، على خلاف الحقيقة حسب وصف الزوج، الله أعلم. بيقول الأب: كريم ابني واللي عمره 14 سنة
تواصل مع محمود صديقي المقيم في إيطاليا وأبلغ عزمه على الانتحار، يا عيني يا عيني يا عيني، قائلا في حالة سفر والدي لمصر وتركنا سأقدم على الانتحار. يا سلام يا واد يا أصيل. مشيرا إلى أن كريم ابنه قال أن جدته لورينا تنفق الأموال على تربية الكلاب، يا عيني، ولا توفر لهم الطعام، وأنهم يعيشون بحالة من الذل، خاصة أن والدته أصيبت بمرض النسيان وفقدان الذاكرة لفترات طويلة، يا عيني، حزنا على جوزها. كان محمد جمال ابن قرية تطون الريدج المصري الأمور الحلو لمرجة إدصا بمحافظة الفيوم، ارتبط بقصة حب مع إحدى الفتيات الإيطاليات استمر 16 سنة، وجاب منها 4 أولاد، 4 أبناء، 3 ولاد وبنت، في قصة عاطفية كانت حديث أبناء الفيوم. عندما شاهدوا ديسيرية الإيطالية ترتدي الحجاب وتعلن إسلامها بعد أن تعلمت اللغة العامية لأبناء قرية تاطون وارتدت ملابس محلية الجلابية، وكانت تهتم بعمل المحشي وتربية الطيور والماعز أعلى سطح منزلها بقرية تاطون، إلا أن قصة الحب تحولت إلى مأساة حسب وصف الزوجة التي يعيش معه طفله الصغير الذي تركته زوجته وسط الشارع بينما استولت الجدة على باقي الأبناء أثناء زيارتها لهم في أكتوبر الماضي. وبيقول محمد ابن قرية تاتون الريدج المصري: سافرت للعمل في إيطاليا مثل معظم شباب القرية اللي بيشتهر بسفر معظم أبنائي إلى إيطاليا، وهناك تعرفت على فتاة تدعى ديسيرية، تعلق قلبي بها وأصبحت جزءا كبيرا من حياتي ولم أعد أقوى على البعد عنها، يا عيني. بعد فترة ليست كبيرة عرضت عليها الزواج، وكان ذلك بشهر مارس سنة 2006، فوافقت، وكان شرطي أن تعيش معي وأكيد وأن تشهر إسلامها وأن نقيم وسط أهلي بقرية تاتون، حيث كانت سعيدة بذلك ولم تبد أي اعتراض على ذلك، واعتنقت الإسلام داخل مشيخة الأزهر الشريف وغيرت اسمها من ديسيرية إلى أمينة، وعلمت الطبخ والأطعمة والأكل والمحشي، وأهم حاجة المحشي طبعا، والفتة والحمام، المحشي والبط والدجاج الفيومي، وكانت دايما بتحرص على تربية الطيور والماعز أعلى سطح منزله بقرية تاتون. وقال الزوج هذا الزواج أسفر عن 4 أولاد، هم كريم 16 سنة وجمال 9 سنين وأحمد 5 سنين وسارة عمرها 18 شهر، سنة ونص. وأكد الزوج: فترة زواجنا لم تحدث بيننا أي خلافات، حيث كنا بنروح إيطاليا على فترات ونرجع تاني للفيوم مقر إقامة زوجتي وأولادي، لكن المرة دي تبدل الحال عندما ذهبت زوجتي لزيارة أسرتها وجرى احتجازها والإصرار على عدم عودتها هي وأبنائي باستثناء طفلي جمال الذين ألقت به في وسط الشارع. طب إزاي في نفس الوقت هي رمت لك العيال في الشارع وتقول إنها يعني كلام مش عارف. المهم بيقول: حماتي والتي تدعى لورينا هي سبب المشكلات التي حدث منها طلاقي لحبيبتي، والتي كنت أتمنى عودتها، خاصة أن طلاقي لها لم يتم بشكل قانوني. أبنائي يريدون الخروج من سجن جدتهم لورينا والعودة مع والدتهم لمصر، خاصة أن ابني الأكبر أخبرني على طريق التليفون إن والدته مسحورة، يا عيني، عملوا لها سحر، يا عيني، حسب وصف. الجدة احتجزت أولادي للحصول على سكن وأموال من الحكومة الإيطالية، وطالب محمد جمال المصري الريدج المصري المقيم حاليا بإيطاليا السلطات المصرية بالعمل على إعادة مراته وأولاده عشان تستمر حياته في هدوء بعيدا عن التفكك الأسري. محمد قال: في حالة عدم عودة مراتي سأتزوج مصرية من أبناء قريتي، لكني سأقاتل من أجل عودة أبنائي لأحضاني بعيدا عن العادات والتقاليد الأوروبية التي تتعارض مع عاداتنا الشرقية. يا راجل هتضيع 16 سنة وقام كده هتروح تتجوز، جاتك ليلة عليك وعلى اللي جابوك. ما علينا. دلوقتي خبر آخر، وهو تحذير من أحوال الطقس اليوم وسقوط أمطار غزيرة وثلوج وتلج على 18 محافظة. تشير توقعات الهيئة العامة للأرصاد الجوية عن حالة الطقس الجمعة إلى احتمالات سقوط سيول على 4 مناطق، بينما تتوقع أن تكون الأمطار متوسطة إلى غزيرة رعدية ويصحبها حبات الثلوج أحيانا على 18 محافظة. حالة الطقس الآن في القاهرة والمحافظات: أعلنت هيئة الأرصاد عن استمرار أجواء غائمة الآن مصحوبة بسقوط الأمطار خلال حالة الطقس اليوم، وتستمر خلال اليوم على شمال البلاد
وتزيد فرصة سقوط الأمطار مع مرور الوقت بسبب زيادة نسب الرطوبة السطحية. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة يوم الكريسماس. تساقط السلوك في الإسكندرية صورة شفية. أحوال الطقس الأيام القادمة حتى الأربعاء 5 يناير. يسود طقس بارد نهار خلال الأيام القادمة على السواحل الشمالية وحتى شمال الصعيد، وتشمل أيضا محافظات القاهرة والوجه البحري، بينما يميل للدفء على محافظات جنوب الصعيد وجنوب سيناء. ويستمر تكون الصقيع في جنوب سيناء. ويظل الطقس في مصر في خلال الأيام القادمة شديد البرودة خلال ساعات الليل. سيول ورعد وسلوك حالة الطقس غدا في مصر الجمعة اللي هو النهاردة صباح اليوم. وتتوقع الهيئة العامة للأرصاد الجوية أن تصل حدة الأمطار إلى درجة السيول خلال الطقس غدا، والذي يوافق آخر أيام عام 2021 وليلة رأس السنة الميلادية. وتسقط 4 مناطق على 4 مناطق من سيناء، وتكون شدة الأمطار متوسطة إلى غزيرة رعدية. خبر آخر وهو هام جدا، برضو قلنا أحوال الطقس واتكلمنا عليه، بيقول إنه هيحصل أمطار كثيرة. عاجل جدا تعطيل الدراسة السبت والحد والاثنين بسبب الطقس السيء بهذه المحافظة. تعطيل الدراسة السبت والحد والاثنين بسبب الطقس. التنمية المحلية تعطيل الدراسة بمطروح من السبت اليوم الاثنين بسبب الطقس السيء. وكشف التقرير أن هناك أمطار غزيرة وسيول في هذه المحافظات: الإسكندرية وكفر الشيخ والقليوبية والغربية والجيزة. ولا توجد تجمعات أمطار واستمرار فتح ميناء اسكندرية للملاحة. خبر جديد: كشف أسرار جديدة في ذكرى إعدام صدام حسين. السفير الأمريكي السابق في العراق يكشف أسرار جديدة في ذكرى إعدام صدام حسين. في الذكرى 15 لإعدام الرئيس العراقي الأسبق صدام حسين، واللي حصل في 30 ديسمبر 2006، وجهت ابنته رغد رسالة للشعب العراقي والعالم في وقت متأخر أمس، تزامنا مع اعتراف السفير الأمريكي السابق في العراق بأن محاكمة صدام لم تكن مثالية. وأشارت رغد في بيان لها نشرته عبر التواصل الاجتماعي وتويتر: محبة الناس لوالدي ازدادت بعد إعدامه، وصارت ذكراه تتكرر أكثر مما كان حيا. وأضافت إنه اختار مواجهة العدو ورفض مغادرة العراق حتى استشهد داخل البلاد برفقة أبنائه. ودعت رغد الشعب العراقي إلى استيعاب المرحلة بكل أبعادها ودراسة متغيرات الساحة العربية وغير العربية، انبذوا الطائفية وتصدوا للفتن ما ظهر منها وما بطن، كونوا صفا واحدا كالبنيان المرصوص. واختتمت قالت: أيها العراقيون، بوحدتكم وإصراركم وحبكم للعراق سيعود للمقدمة، وأدعو كل المؤيدين للحريات في العالم إلى مد العون للشعب العراقي. وقالت كمان المحامية بشرى خليل في حديث لمراسل: 30 ديسمبر يوافق الذكرى 15 لإعدام الرئيس السابق أو الأسبق صدام حسين، لافتا إلى أن الرئيس الليبي السابق برضو أيضا معمر القذافي ورئيس اليمن السابق علي عبد الله ساهموا بتمويل لجنة محامين دافعت عن الرئيس العراقي السابق صدام حسين ومقرها عمان، حيث انتقلت رغد ابن صدام حسين إلى الأردن بعد الحملة العسكرية الأمريكية على العراق. ومن هناك نسقت عمل لجنة المحامين التي دافعت عن والدها في المحاكمة بعد تبرع الرئيس اليمني السابق علي عبد الله صالح والرئيس الليبي بالتكاليف. ورغد وفرت تذاكر السفر من عمان إلى بغداد، وكذلك سافر باقي المحامين من بلادهم رحمه الله هذا البطل الشهيد. خبر آخر وهو ربما يكون الخبر الأخير: سيدة الوراق تكشف تفاصيل اعتداء زوج شقيقتها بالاعتداء عليها بالضرب. بتقول: أدلت منار ربة المنزل التي جرى تصويرها أثناء قيام زوج شقيقها بالاعتداء عليها بالضرب والإهانة أمام أطفالها في إحدى شوارع منطقة الوراق بتفاصيل الواقعة التي حدثت عندما كانت بصحبة أطفالها، متوجها لقضاء بعض طلبات المنزل. وفوجئت بزوج أختها يعترض طريقها ويعتدي عليها بالضرب. المجني عليها خلال سماع أقوالها إنها فوجئت بزوج أختها وشقيق شخص آخر تربطه به صلة صداقة يعترض طريقها ويوجه إليها شتايم قدام أولادها، ثم شدها من ملابسها بشدة
وطلب من الشخص الذي كان بجواره تصوير الواقعة بهدف يذلها يعني. وأضاف المجني عليها أمام جهات التحقيق أن المتهم استغل ضعفها واعتدى عليها بالضرب صفعا على الوجه في الوقت الذي حاولت فيه استجداؤه لتركها وتهدئته حتى لا يصيبها أو أطفالها بمكروه. وأوضحت أن المجني عليها أنها بعد الواقعة وانتشار الفيديو تلقت اتصالا هاتفيا من المتهم وطلب منها التنازل وحل الأمر وديا، وحينما لم تستجب لطلباته ظل يهددها. وطلبت جهات التحقيق تحريات الأجهزة الأمنية حول الواقعة للوقوف على ظروفها وملابستها، كما أمرت بتفريغ محتوى فيديو الواقعة وعرضه على خبراء الإذاعة لفحصه والتأكد من صحته وعدم وجود تلاعب به. كانت الأجهزة الأمنية حررت محضر بواقعة الاعتداء على المجني عليها، واختارت النيابة المختصة للتحقيق. وتلقى قسم شرطة الوراق بمديرية أمن الجيزة بلاغا يفيد اعتداء عامل على سيدة بالضرب أمام أطفالها وتصويرها خلال إهانته لها، وهذا نقلا من أخبار اليوم. هذا كل ما هو حدث. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير، ولكم مني كل الحب والتقدير وسلام الرب يكون معكم آمين. الآن رسالة يهوذا الإصحاح الأول. يهوذا عبد يسوع المسيح وأخو يعقوب إلى المدعوين المقدسين في الله الآب والمحفوظين ليسوع المسيح، لتكثر لكم الرحمة والسلام والمحبة. أيها الأحباء، إذا كنت أصنع كل الجهد لأكتب إليكم عن الخلاص المشترك، اضطررت أن أكتب إليكم واعظا أن تجتهدوا لأجل الإيمان المسلم مرة للقديسين، لأنه دخل خلسة أناس قد كتبوا منذ القديم لهذه الدينونة، فجار يحاولون نعمة إلهنا إلى الدهارة وينكرون السيد الوحيد الله وربنا يسوع المسيح. فأريد أن أذكركم لو علمتم هذا مرة أن الرب بعدما خلص الشعب من أرض مصر أهلك أيضا الذين لم يأمنوا، والملائكة الذين لم يحفظوا رياستهم بل تركوا مسكنهم حفظهم إلى دينونة اليوم العظيم بقيود أبدية تحت الظلام. كما أن سدوم وعمورة والمدن التي حرموها إذا زانت عن طريق مثلها ومضت وراء جسد آخر جعلت عبرة مكابد عقاب نار أبدية. ولكن كذلك هؤلاء أيضا المحترمون ينجسون الجسد ويتهاونون بالسيادة ويفترون على ذوي الأمجاد. وأما ميخائيل رئيس الملائكة فلما خاصم إبليس محاجا عن جسد موسى لم يقصر أن يورد حكم افتراء، بل قال لينتهرك الرب. ولكن هؤلاء يفترون على ما لا يعلمون، وأما ما يفهمونه بالطبيعة كالحيوانات غير الناطقة ففي ذلك يفسدون. ويل لهم لأنهم سلكوا طريق قايين وانصبوا إلى ضلالة بلعام لأجل أجرة وهلكوا في مشاجرة كورح. وهؤلاء سحور في ولائهم المحبية صانعين ولائم معا بلا خوف، راعين أنفسهم غيوم بلا ماء تحملها الرياح، أشجار خريفية بلا ثمر ميتة مضاعفة مقاتلة، أمواج بحر هائجة مزبدة بخديهم، نجوم تائهة محفوظ لها قتام الظلام إلى الأبد. وتنبأ عن هؤلاء أيضا أخنوخ السابع من آدم قائلا هوذا قد جاء الرب في ربوات قديسيه ليصنع دينونة على الجميع ويعاقب جميع فجارهم على جميع أعمال فجارهم التي فجروا بها وعلى جميع الكلمات الصعبة التي تكلم بها عليه خطاة الفجار. هؤلاء هم مدمدمون متشكون سالكون بحسب شهوتهم، وفمهم يتكلم بعضهم يحابون بالوجه من أجل المنفعة. وأما أنتم أيها الأحباء فاذكروا الأقوال التي قالها سابقا رسل ربنا يسوع المسيح، فإنهم قالوا لكم إنه في الزمان الأخير سيكون قوم مستهزئون سالكين بحسب شهوات وجورهم. هؤلاء هم المعتزلون بأنفسهم نفسانيون لا روح لهم. وأما أنتم أيها الأحباء فابنوا أنفسكم على إيمانكم الأقدس مصلين في الروح القدس، وأحفظوا أنفسكم في محبة الله منتظرين رحمة ربنا يسوع المسيح للحياة الأبدية. وارحموا البعض مميزين، وخلصوا البعض بالخوف مختطفين من النار مبغضين حتى الثوب المدنس من الجسد. والقادر أن يحفظكم غير عاشرين ويوقفكم أمام مجده بلا عيب في الإنتاج. الإله الحكيم الوحيد مخلصنا له المجد والعظمة والقدرة والسلطان الآن وإلى كل دهر الدور آمين. والمجد لله دائما آمين.